سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس، كامل بخير والصحة تاعكم تكون بخير. اليوم هاد la vidéo تكمله la vidéo اللي قبل من هذا. قلت لكم كنت nettoyer la cuisine تاعي. انا كل يوم هذا هو الروتين تاعي في تنظيف المطبخ، يعني ماهوش تنظيف عميق ولكن تنظيف خفيفة ولكن فيها عمق شويه. هذا كل يوم، كل صباح، كل يعني العشية كي نرقد ثاني هكذا. هنايا راني نغسل هذيك المسافة تاع ال potager بصابون تاع الحجره، وهنا الشكل النهائي تاع الكوزينة تاعي كما راكم تشوفوا، بسيطة جدا، ونحاول toujours نرتبها قدر المستطاع. هذا ما كان يعني ماشي فيها حوايج بزاف بزاف، المهم نقية. هذه هي ال résultat تاعها. bye bye.